بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني أخواتي، أرحب بكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين. Mes chers amis, bonjour. Aujourd'hui, nous allons voir ensemble une leçon d'orthographe. On va voir l'heure sans S et l'heure avec S, puis nous allons voir notre et notre avec un O avec un accent circonflexe. أحبائي الكرام، اليوم سوف نرى الفرق بين l'heure ولheure avec S مع S في الأخير متى يكتب كل واحد منهما، وسنرى كذلك notre ونوتر التي لديها un accent circonflexe على حرف O. إذن قبل ذلك لا بأس أن نذكركم بدرس الحصة الماضية أي آخر درس، فقد رأينا فيه مختلف كتابات الصوت A. إذن لدينا A يكتب A I، ولديه عدة كتابات أخرى. إذن A I ينطق A C M T D P L. إذن ويمكن كذلك أن يكتب EI N C G B V و F. ثم رأينا كذلك أن الحرف E إذا كان أمامه مباشرة حرفين متشابهين، أي لدينا حرف مكرر مثل السين واللام والنون والراء والتاء، فإن E ينطق A مثل غاس بل تان نار شات. ثم رأينا كذلك أن E avec un accent grave ينطق A لي ني دي تي غي مي سي سي. إذن إخواني أخواتي، قبل أن نبدأ في درس اليوم لا بأس أن أذكركم بالاشتراك في قناتي بالضغط على زر صابوني والضغط على زر لايك إن أعجبكم الفيديو، ولا تنسوا كذلك مشاركته مع أصدقائكم لكي تعم الفائدة. إذن لنكتشف جميعا درس اليوم. لنقرأ هذه الجمل. إذن les élèves décorent leur classe. Ils rangent leurs affaires. La maîtresse leur donne des devoirs. Voici notre maître. C'est le nôtre. إذا لاحظنا الكلمات المكتوبة بالأحمر نلاحظ لدينا leur هنا يكتب بدون S، ثم هنا يكتب مع حرف السين. ثم رأينا كذلك notre لدينا هنا تكتب O بدون accent circonflexe، ثم لدينا هنا O تكتب avec un accent circonflexe. إذن متى يكتب كل واحد منهما؟ لنعيد قراءة الجمل لكي نرى كل واحد منهما. لدينا les élèves الأطفال décorent يزينون leur classe قسمهم leur classe. إذا لاحظنا classe فهو اسم ماذا؟ مفرد. c'est un nom singulier ليس لديه علامة الجمع هنا S. إذا كان الاسم مفرد هنا فإن leur يكون مفرد ولا يأخذ S في الأخير. أما الجملة الثانية ils rangent leurs affaires. لدينا affaires c'est un nom pluriel. c'est un nom pluriel. لماذا؟ لأنه لدينا هنا علامة السين في الأخير. إذن leurs affaires. إذا كان في الأخير حرف S هنا إذن affaires إذن في الجمع، إذن علامة الجمع هي السين. إذن بطبيعة الحال leur كذلك تأخذ S. إذن إذا كانت مفرد فإنها لا تأخذ S، كلاس مفرد. إذا كانت الاسم ينتهي بS أي علامة الجمع فإن leur كذلك يأخذ علامة الجمع. هناك حالة أخرى لدينا فيها leur هنا قد نسيت أن أضع لها لونا مغايرا، فإن إذا كانت
تسبق ماذا؟ الفعل، فإنها دائما تكون بدون السين. إذن بالنسبة للور لكي تفهمونها جيدا، أن متى نكتب لور avec اس مع السين هكذا، إذا كان أمامها اسم جمع. أما الحالة الأخرى نكتب لور بدون السين. ننتقل إلى voici. Voici notre maître. Notre maître. هذا أستاذنا. إذن notre تلعب دور نا، دل على هذا جمع. أستاذنا نحن. Voici notre maître. إذا notre maître. إذا كان notre لا يسبقها le أو لا فإنها تكتب أو هكذا. أما إذا كانت تسبقها le أو لا أو les فإنها تكتب le notre avec un O qui a un accent circonflexe. إذن لدينا هنا voici notre maître. notre maître إذن تسبق notre اسم محدد. أما إذا كان اسم مجهول أي قمنا بإزالة الاسم فإن وعوضناه ب le فإن O يأخذ un accent circonflexe. ننتقل إلى القاعدة. ماذا تقول القاعدة؟ القاعدة l'heure بدون حرف السين ne prend pas un S. لا تأخذ حرف S متى؟ إذا كانت devant un nom au singulier، إذا كانت أمام اسم مفرد ليس لديه علامة الجمع، ليس لديه اس في الأخير، أو إذا كانت تسبق الفعل. ومتى تأخذ حرف اس في الأخير؟ إذن l'heure est au pluriel تكون في الجمع إذا كانت أمام devant un nom au pluriel، إذا كانت أمام اسم جمع. إذن l'heure تصبح في الجمع إذا كانت أمام اسم جمع، مثل مثلا affaire هو اسم جمع علامة الجمع هي السين، إذن l'heure كذلك تأخذ اس هنا هي علامة الجمع. ننتقل إلى قاعدة notre. notre s'écrit avec un accent circonflexe. إذن notre تكتب مع un O avec un accent circonflexe quand il est précédé de إذا كانت يسبقها le أو لا. ويمكن كذلك أن نضيف لي بالنسبة لمستويات متقدمة لنوتر، مثل le nôtre la nôtre. الآن ننتقل إلى تمرين تطبيقي لنرى مدى فهمكم للدرس. إذا التمرين الأول complète avec l'heure au nôtre. École est jolie. École est jolie. إذن هنا لا يمكن أن نقول notre école. لماذا؟ لأن لدينا O avec un accent circonflexe. إذا كان لدينا un O avec un accent circonflexe لابد أن يكون قبله لو ou bien لا. هنا لدينا école لا يمكن أن نقول la notre école. إذن سنقول leur école. leur école إذا لدينا هنا الإشكالية، أي ما هي leur التي سنكتبها؟ لدينا leur avec S ou bien leur sans S. إذا leur التي سنكتبها الشيء الذي يحدد لنا leur هو الاسم الذي يأتي بعدها. الاسم الذي يأتي بعدها هو école. école هل هو اسم مفرد أو جمع؟ إذا هو اسم مفرد. إذا سنضع leur التي ليس لديها S. ننتقل إلى الكلمة أو الجملة الثانية. Ce ballon c'est le. Ce ballon c'est le. إذن هنا سنضع notre لأنه يسبقه le notre. c'est le notre يعني هو ملكنا، نحن ملكنا. ثم ننتقل للجملة الثالثة. Les filles rangent. les filles rangent. لا يمكن أن نقول notre jouer لأن notre دائما يسبقها le أو لا. إذن ماذا سنضع؟ سنضع يا إما leur أو leur. إذن
لكي نعرف أيهما سوف نذهب إلى الاسم الذي يأتي بعده مباشرة. إذا نلاحظ أن لدينا اس في الأخير، إذا هذا الاسم هو اسم جمع، إذا سنضع لغ التي هي في الجمع وهي التي لديها اس. ننتقل إلى تمرين آخر. Complète avec notre ou le nôtre. الجملة الأولى: École est propre. École est propre. إذن ما الذي سنضعه؟ سنقول notre école est propre، مدرستنا جميلة، ou bien le nôtre école est propre. إذن سنضع notre école est propre. إذن هناك معلومة نسيت أن أذكرها، أن نضع نطق إذا كان لدينا الاسم الذي تحدده هنا ظاهر نطق إيكول. أما إذا كان الاسم الذي تشير إليه نطق مستتر أي تم حذفه فإنه يصبح لو نطق. مثل هنا: Tu n'as pas de ballon. Prends notre. إذا قلنا notre إذا لابد أن يأتي بعدها اسم. إذا ماذا سنقول؟ Prends le nôtre. Prends le nôtre. إذا لتفادي نستعمل le nôtre. لماذا؟ لتفادي التكرار. عوض أن نقول Tu n'as pas de ballon. Prends notre ballon. فإننا نعوض notre ballon par le nôtre. إذن أحبائي الكرام، إلى هنا انتهى درسي لهذا اليوم. آمل أن يكون قد نال إعجابكم. لا تبخلوا علينا بلايكاتكم، ولا تنسوا كذلك مشاركته مع أصدقائكم لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا كذلك أن تدعوا لي في ظهر الغيب. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.